هسه انت لما اسست المنتدى وافتتحته، نعم، عندك شباب هواية، العدد يعني تقارب ال 30 40؟ لا، احنا مبتدئين تقريبا ما يقارب هسه صرنا 9 الى 10 ان شاء الله. يا الله. اي، وكلهم شباب ويكتبون كل الالوان. كلهم شعراء؟ كلهم شعراء. حافظ لهم؟ حافظ لهم. عندك علي محمد القرعاوي. زين. شو يقول هذا الزلمة؟ شو يقول؟ يقول قطعك كره وياي فهمني بيها، حتى القبور تريد واحد يجي. الله الله يسلمك. الله. سيد منتظر الزاملي يقول ما بينت مكسور والشام تومة، اضحك وجرح بطول خلق الحكومة. الله الله يسلمك. مجتبى فاهم يقول الزلمة ذاك الكان ينحر له روجة، الزلمة ذاك الكان ينحر له روجة واسفع له قصبه يموت والقصبه عوجه. الله الله يسلمك. والكثير من عندهم يكتبون داري، اعتني بيهم هذول خيوتي، ادعمهم، خلي العدد يزايد يكثر. والله العظيم صح انا خيمة بس هم العمود.